راني جيت وجبت لكم التحلية اللي راكم كامل تحوسوا عليها، التحلية اللي توجدوها في الدقيقة 90 ورايحين توجدوها غير في نص ساعة. وشوفوا فيها واحد البنه ماشي normal، رايحين تكملوها في دقيقتها، بزاف خفيفة ماشي حلوة وتبرد على القلب. وكل المقادير تلقاوها مكتوبة هنا في الفيديو. الحاجة الاولى نسبق نوجد الكريمة، نخلط الحليب مع حبه بيض، 3 تاع السكر، 4 مغارف تاع الفرينة، ونزيد لهم sachet تاع Mixpresso قهوة سريعة الذوبان 3 في 1 اللي حتمد لكم واحد البنه للكريمه. يا ودي هاد التحلية ماشي normal في البنه. نخلطها فوق النار حتى تتقال ونخليها تبرد شوية. وهنا عندي madeleine goût chocolat فتتو كامل ونشربوه بقهوه سريعة الذوبان، شربوه مليح. شوفوا الكمية تاع ال madeleine تكون على حسب الكمية اللي حديروها نتوما، اذا تستعملوا les verrines ولا تستعملوا moule كبير ضربه واحدة. انا حبيت نستعمل هذا الكيسان وندير لكل واحد وحده، mais نتوما تقدروا تستعملوا moule كبير ضربه واحدة. نحط الطبقة الاولى تاع ال madeleine، من بعد نزيد الكريمة من الفوق بهذه الطريقة، ونزيد الطبقة الثانية تاع ال madeleine ونخليهم يبردوا واحد ربع ساعة. وفي هذاك الوقت نروح نوجد الطبقة الاخيرة. في récipient نخلط pâte à flan goût caramel مع مغرفه معمره تاع fromage blanc، ونزيد لهم كاس شانتيي مع كاس كريمة سائله، ونطلعهم مليح بال batteur. شوفوا لي هذاك القوام. نعمر هذيك الكريمة في la poche ونزيدها كامل فوق les verrines ديالي بهذه الطريقة، ونزيد لهم رشه تاع كاكاو، واستمتعوا بالبنه. شهية طيبة والسلام عليكم.